يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الرسول في اللندن نجكونه في اللون القرآن يشون كسورة في اللندن نجكونه يا أيها الرسول يا أنكم بارك الله جلني بارك لي أتني يا أيها الرسول يا أيها النبي أنتني يا محمد أما أجلني النبي كنتم قلي يا موسى يا إبراهيم يا سليمان يا داود كفارك أتني يا أيها النبي يا أيها الرسول الله نكمل كل راية كن كان النبي مدرنا الله يا أيها الرسول يا أنكم باركوا بلغ ما أنزل إليك بلغ جميع ما أنزل إليك وقد كبيرا كان كتغنى سكين لجمه ما سقمو سري ما كنو سري ما تامغي سري وقد كبيرا كان كتغنى أن سكين لجمه من ربك إن نجران كمان نقوى هذا القرآن ما عربان مغندي ما فوفو مغندي بمعنى ما كنو ننتي سري تورا نانا سري مصيبو نانا سري بولي نانا أشوكنا لجمه وإن لم تفعل يلا ما شوكنا لجمه أنا نايجو كنياندي نايجو واحد فما بلغت رسالته أما كمان برا كنياندي كوي ناتوجي بمعنى كتمان البعض ككتمان الكل كتمان البعض نافويغو مغندي نافويغو كو أيوة عندنا شو مغندي نكنا في ثم الله فرشوا كنياندي ما خفوفو مغندي ما قطع ما خشى ما خكلوا شيء ما غيابوا شيء الله فارس أنت تعمل شيء أنت تعمل شيء أنت يا بني شيء أنا شو كم تيمو كميا يعني أدنى الله فارسنا تانغانا نونيا تانغانا كنا كلا باتنا كنا ولدا باتنا جل كيا يجا ينقطع أتينا الله كيا شلم كتانا كمان دين تانغا كن كانكا والله ياسمك من الناس الله ينام تانغانا جل شلونا كيا ينقطع أتينا الله كيا كتا شلم كتانا كمان دين تانغا كمان تانغا يا كل خفون تانغا ينا إن الله لا يهدي القوم الكافرين الله أنت شرون كان دنا كافرين دنيا الله كان تانغا كافر الله كان نوكاندا قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. أمنا عائشة أتشرب بقناتي الله فارن فم غندي أتكلم دعارينا الله فارن فم غندي لا تكلم دتيمو نعم. قل يا أهل الكتاب أنت يا كتابي دنكو لست على شيء كنت هرباني كما كنت فوفو كما جلي دينا هرباني كنت دينا سو كما حتى تقيم التوراة والإنجيل ما كان التوراة كسبين لكت نقولنا تي ناكيتنا تيمونا ناخرا أدو إنجيل كلام تنيا دبرشو dimana kanta arbani kama gelli china wama khana fonka khana ken karaga kadi na ken karaga na khashigindi unjila kenga yanka ilaykum kataya min rabbikum ilaykum kataya min rabbikum nabi khakaman baniya keni kitabundo khafaru shushwa kitabundo khafaru chu dimana khana kuituraga kan sigindi timonga kanan tongondi ti shwa kanan tongondi kitabu ku shwa kitabu beni ga kan ngiri ka kamambani faru be Allah ga de khali yani wala yajidan ma funga jidindi katira foga de minu gelli yahudi ni kude wala sharni kwa
أنزل إليك كنغا ينكتنا كنا بين القرآن كي من ربك نجران كمان بغني ما كان يهودين ونسار من تلانجيدي تخيانا فسخن تاخوندو يادان تاخونا وكفر ادو كفر أنا القرآن كي تلانجيدي كنا إذا توني في القرآن القرآن كي تلانجيدي كنا نعم فلا تعشى إن النبي ما خشنو على القوم الكافرين شران كافرين ما خشنو ننتي يمتون دي تانا ما خشنو تكن نعم إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الذين آمنوا شرونا نقطة ونطلع مؤمنين كنا غني أهل القرآن والذين هادوا أدو كنا غني يهوديين كنا أهل التوراة والصابئون أدو صابئين يعني أهل الدين الجديد دين كرما قمو أنتو سبع أولينيا أنا نيكي لدى أنغر ورانغر وكريتنا إنا قلت سبع أما ريتنا الله قرني نقول الصابئين يونا كبا وادي كسمني جفابني دين أنغر إيش سبع كفارنا سبع adiki ne fa bani kilenga idi mo da sabi ile ko na yahudiya kundo wanna chara kundo dina kana kafme kina ni kunya da sabi ile ko ha wanna chara adon nasara ni ama na toko kente fosiro amanu mu'min ngure mane musaddiq sira de kanga to ngondi talla ma mu'min ngure fati kenya ya bo al yahuda awriyani tubanu inna hudna ilayhi اليهودا ويعني توبانو أو تتوقع كسريني لا تتوقع كسرين تفوسيرونو نصارى ويعني أنصار دين الله أهل الإنجيل أنصار دين الله أو تتوقع كسريني كتوقع كنتفوسيرونو من آمن بالله كان فوسيرون من آمن بالله سيربيك تقولي تلاجة واليوم الآخر أنك تقولي كوتا لغرينغ ده وأمل الصالح أنك تقولي سيرين دبرده كان فوسيرون سيرين يا ngani nasara nya ngani yahudi nya ngani mu'mini nya golli nya di gollu ko da barde to ko ke golli nya da bariya sire daga na ku da bari nan to wonji talla nan to wonji ko talla gare wa amila saliya na golli shirun da bari min al faraid wan nawafil wal khairat fala khawfun alayhim anda kuma kan ku sire dun ko no warde yon kingana ni bakka ko tade igana ni kala grede kamnenti yawo wala hu ya januna ikra falla gare shinu yanti وكان يكلا الله تكلندي وكرف اللغدي الله تسنون لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل بني إسرائيل تقولني قرآن النغنى تنقتلوا تاني شكاية بني إسرائيل تنقتلوا تاني شكي بني إسرائيل كنت تقولني كنيا نانتي بني إسرائيل تنقتلوا شكو التي لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل ودبنا سلقان كل لا يقتل ودرجة إليه وأرسلنا إليهم رسلا ودفعين جل كاي كتيايو بني سلقان كوكو كاي كم سربرون يعني ليه كلما جاءهم رسول فارسون داري كتب بني سلقان كوكوا بما فاركدو فوقنا ركتيا لا تهوى أنفسهم أدانتك النبيون كلنا نتام فريقا كذبوا فريقا دي غاراندي او إذا محمد غاراندي إذا عيسى غاراندي فريقا كذب وفريقا يقتلون فريقا يكون كريم ندوا إذا خير فريقا كريم ندوا إذا ذكره كريا إذا يحيى كريا إذا شايا كريا عنده فوق رقم يمكن أن ميدان كريم ميدان غاراندي نعم وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم
ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون وحسبوا يكون سما ألا تكون فتنة أو خرنا ألا تكون أو خرنا ألا تكونوا بالفتح بمعنى والدم نعم وحسبوا ألا تكون فتنة إذا سما إذا كفر كبيا إذا قل برنا كبا إذا سما بونيفيا فتنة بمعنى شر إذا سما بونيفيا فأموا ifinki wasammu ilungu bila igara gumbule me daga na botu nabillahi musa kiyenga ifinki ilungu summa taballahu alayhi allah radi tubu daga allah tina lomene ko ina mekari iromene ko na ka fondo lebundo tamundo bunnutu igane karni nabillahi musa agani yiran kullu nyana kundunanya naji ustilah siselefi yana ga kende bar kene tanyere wudu ni sere karbaki ka tanyere ke wudu ni sere tutelle aljanna ba wi kunta tubi ni ko me yakay tanyere wudu ni sere tubi ka tutelle aljanna shirobe ni ko to bire Allah bi ka tubu da donc i finkina lungu bire ga gumbulle me na igada boto tempalle nabilla musa gagiri turi sina do wala ni ngari ile tubi ni khadi thumma amu irina finki khadi wasammu ilungu kadi diranga gada saya o kadra kai saya annabi ni ngani diranga kai ile finkini na lungu kadi katiru foga daga finkini na lungu minu billiya wallahu basirun bima ya'malun allah ni wallana ngati fofo suwa ga kende barni kitaw ga ko kende barni jelle khairin tanana allah itu aya khinayi fonta mukalla ya fonta sankuna allah ya نعم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار لقد كفر الذين يمنون كاسراه كبني قتي بمعنى يعني إن الله هو المسيح ابن مريم كن يكون ملكيا يعني كن ملكيا كن يكتي إيشان الله يمجاتي نالك يعني كنكو الله تكاسراه أنت والنصار يعني كنكو والنصار يعني كوا ملكيا يكون كن يكتي إيشان الله يمجاتي يعني إيشا كده كان مريم رمي الله يعني وقت مريم تقولنا قرآن نقولنا تنجي كده نحطها ما كنا تنجي كده دين نحط مريم تقولنا قرآن كنا نعم وقال المسيح إيشا كده يعني يا بني إسرائيل كمكو بني إسرائيل أتقولنا قرآن نقولنا تم نقتدو الشكوى يا بني إسرائيل اعبدوا الله قد الله بطولة ربي الله نينك كمانا وربكم آنا خاقا كمانا يعني فإني عبد ولست بإله نكنكم يا إيدي بتيفو فتنا بتيفو نكنكم يا قد الله يا بطو كم دري ديغام فنا دي إيشا غري دونا غدا كوكي كيف فنا ديغام فنا أول كلمة قالها إيشا في المهدي إني عبد الله أتاني الكتاب وجعلني يعني نبيا يسا غري أغا شاخين غري وفي بونبونغا نانجري بيت اللحمي نانجري بيت المقدس أنت يسا شاري بونغا شاري بيت اللحمي شاخين غري وفي بونبونغا أدا غتغن بيت المقدس
يتلنا يا مريم يا أخت هارون لقد جئت شيئا فريا أنجن في قرية كتوكي كوي أنجن رمي كتا كينن تمما أتي أشارة كترننا يسمع أيوكاني كوا nanti kallimuhu kacabada ngana ka jaabi donc yi sagale digam fana be ko aga denan dumul lamburu kam kenya inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya isa de ke fana ko aga denan dumul lamburu kam ya kubani gatiti inna allah huwa المسيح عيسى بن مريم قال المسيح يا بني إسرائيل يعني اعبدوا الله ربي وربكم قد الله بوتو الله بيني كده كوكو كمان إني يعني فإني عبد جاي مني كمان يا ولست بإله كيف بدي فويا قد الله يا بوتو إنه فينشاننا من يشرك بالله شريبين دا في اللندين كفلا يا فقد حرم الله عليه الجنة فالنبي الله يسجد من حاجة فقد يقول يشرون لنا شريبين دا في اللندين كفلا الجنة حرمنا الجنة حرمه نعم وما هواه أنت أخو نقو أنت بتي نقو ألا غير نقو أندومي نقو النار جهنم بين وما من أنصار ديمان دانا سنتكتني للظالمين تنون دانا وما للظالمين من أنصار ديمان دانا تكتني تنون دانا من نيري سلة جائزة أنت كل يفسر نقو ديمان دانا تكتني نعم لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا الله الواحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم لقد كفر الذين يمون كفره قالوا كبنغتك إن الله ننتي الله ثالث ثلاثة سكون سكان ديناني ننتي الله ينونا مريم الله يا إيسان سكان ديناني الله تكون كفره كوني نكنكو نستوريا ينكندغانيكو يعقوبية كنت ابن الله ملكية كنت الله نستورية كنت ثالث ثلاثة يعقوبية إسرائيلية كنت ابن الله إسلامية كنت عبد الله ورسوله كنا نتومنكو إسلامية كنا نتومنكو نعم يعني لقد كفر الذين قالوا يعني إن الله ثالث ثلاثة وما من إله بتي كمن يشنتا إلا الله ما قنت الله إلا إله واحد ما قنت بتي فوبان بتي كمن يشنتا ما قنت بتي فوبان أيضا الله وإن لم ينتهوا أما يقولون يعني كتاب جانكوكو والنشر نكو إذا ما فتح بك دعامكو بيجي كونغو لا يمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم والله ينغان كاتي ني ميمني كوبني كافرا وغيليا ينغان كاتي ني ميمني ينغان كاتي كيري موماندانا غني لا يمسن الذين كفروا والله لا أنتي لا يمسن عذاب أليم ينغان كاتي ني ميمن ديني الذين يمنا كفروا كوبني كافرا ومنهم غيليا لا يمسن عذاب أليم ينغان كاتي ني ميمني موماندانا غني أنا كوني ميمني الذين كفروا منهم كوبني كافرا وغيليا باو مؤمنين يا إسلاميين نبو كنا مؤمنين يا كوبني كتي إساني عبد الله ورسوله ينغان كاتي نتي كوممني كوبني كتي الله يعني أدو كوبني كتي ثالث ثلاثة أدو كوبني كتي ابن الله ينغان كاتي نتي كوممني أدي مومن دانا كني ينغان كاتي نعم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم من أنصار نعم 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 أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه
والله غفور رحيم. أفلا يتوبون تلك الشرور إن كنت توبني با إن تدوس أغنى كتلا با ويستغفرونه إن الله نياغا الجنوب خفريا يلي كما انت كنقول لدبرني با كان استفهام للتوبيخ بيقون دنكوا إيه كاكو خطر خاكون توبني كتي خاكون تلي الله يغنى الجنوب خفريا كتي كان للتوبيخ نم بيقوا بيقون دي ترين استفهام للتوبيخ نعم ويستغفرونه والله غفور رحيم الله نجنبني كفر دانا ناي توبانون دانا رحيم الله نهنا ناي توبانون نعم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. ما المسيح ابن مريم عيسى بن مريم فتفوف شوى إلا رسول من أنت فاريا دنيتا بتي كمان يسرو فاريناني كميناني قد خلت من قبل الرسل سأل عيسى بن مريم قال فارجع عندنا كلي كان ده قد خلت من قبل الرسل فارجع عندنا عيسى كان سأل عيسى قال وأمه ساقيك مريم صديقة تمون دانا يا خريني مؤمن يا خريني تمون دانا يا خريني الله ولي يا خريني ولي مريم ولي باو كل مؤمن ولي ها كل مؤمن ولي وليس يعني وليس كل ولي المؤمن ولي فقط مؤمنين أولياء الشيطان ينالو ما كان يعترف أولياء الله يبقوا كل مؤمنين ينالو أما أولياء الشياطين كل فقط مؤمنين نعم كل ولي مؤمن كل مؤمن ولي وليس كل ولي مؤمن مريم الصديقة ثم دينا يا خريني مؤمن يا خريني كان يسادو ساغيتي شونا يأكلان طعاما إذا يجان دنيا يجانو كغيرهما ويفلي تنانغا يجان دنيا ما هو هذا مرة منيانيا ملاك نوسي هذا مرة منيانيا إن يجان دنيا يجانا خوي يفلي تنانغا يجان دنيا مغودة انظر إن النبي أما فايبا كيف نمغودة يعني نبين لهم الآيات وكو أي نبغى نكتاب جانكو كودانغاو ثم انظر سجن نمفاي كدي أنا نمغودة يفكونا nga sagani baka tonga kata garinga nga sagani baka kandinga kata sangunta nga iwo sagani baka yishoro kata sagani baka antekan pene yinne bane de yile ne soro kaka bane sagani baka tongundo kandinga ina قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل محمد تي أتعبدون من دون الله ما كنا فنيا بتا الله وريا أما نكنا فنيا بتا كفيني الله يا لا يملك لكم ضرا أرانت واتي ينتون بكا حكما أرانت فقراء ينتون بكا حكما أرانت تورا ينتون بكا حكما ولا نفعا أرانت بنا وفتنو كتخيا أرانت خيري فتنو كتخيا أرانت منفع فتنو كتخيا كقول لك نرجع كذا بتا وهو الله والله الله هو السميع الله نمكاننا خديجان قانوننا العليم الله نتوانا خشون مونغون درسينين دانا كان كاو كينيا بتا كم كاو فو بتا سنبه تورا مرانتي غانتي منفع مرانتي غانتي نعم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. يا أهل الكتاب يا كتاب جنكو بمعنى أهل الإنجيل
يراندو آل الإنجيل يعني يا إنجيل قمو يا والنصارى لا تغلو في دينكم كما كان برندانجي قدنا النغنا قداتي إيشان الله يا ولا الله سيكان ديناني ولا الله رميناني كما كان برندانجي قدنا النغنا غير لاقي قداتنا توكيلو تمون تنباتنا ولا تتبعوا أهواء قوم كما توكيلو شرون يمكن نباتنا أجني خيم منكوكو خيم منكو بلوكو كما قد يمكن نباتنا ده قد دلوا يكون مسانكو ننقشا من قبل شهادة القرآن نغاريني يعني شهادة إنجيل نغاريني شانكو كنيني وأدلوا كثيرا إذا سرقد خرجني غشانكو لدودو بكتن ودلوا يشانكو عن سواء السبيل بكي كلي تلوانتنا نعم يبقوا كلي تلوانتنا يعني كلي تلوانتي خرجوا عن طريق الاستقامة والاعتدال إلى طريق الغواية والدلال يبقوا عن طريق الاستقامة والاعتدال إلى طريق الغواية والدلال أسرع كمان نعم لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون لعن الذين كفروا يمولانجي يمكوبك كفرة وتلايا نان كفرة وتي الله كتابنا نان كفرة وتي الله فارغ محمد صلى الله عليه وسلم من بني إسرائيل قال بني إسرائيل كنا يلانجي على لسان داود نبي الله داود سنة كما نبي الله داود قد يلانجي يفنيا وعيسى بن مريم يلانجي عيسى بن مريم سنة كما عيسى قد يلانجي يفرنجي جنيا داود قد يلانجي يفنو عيسى قد يلانجي يفرنجي جنيا يفرنجي جنيا يقولون فرقنا نعم وعيسى بن مريم ذلك عندك لندن دي ورده من نسبه ننتي يغلانجي بما أساو بسبب ما أساو فانتبه بندنا قد الله نمر خمين كتا قد الله سوغين الله نمر خمين كتا وكامية قد يعتدون يعدان تنيانيا فسخن تنيانيا كي كتل لا تبوندنا شرلان نانتو نعم كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون كانوا إن سلقان كوكونا لا يتناهون عن منكر فعلوه igani kapalle mongori iga golli khoninton debarni iga golli burun debarni intene kamana labi sama kanu yamalun fombono sa yafaluna labi sama kanu yafalun fombono iga ken debarni iga intene kamana Allah farenti man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' فبقلبي وذلك أضعف الإيمان أكيد كذا فوقون تموري إذا فوقون تموري يعني أنا إلا دكي أنت كنا نا إلا دكي أنت كي سانكانيا كتكلنا غوفرنمانيا كتكلنا أنا ما إلا دنا لوكوشونا أنا كونغوما بونيتراكو أما واحد أنا لوكوشونا أنا كاتو كني فانكان كلنا يلا أنا مكدا إلا نتاكي تنا فبلساني أنا كتلا كننا tuanu ka kalleni kanga makina he anna kutalla kanga am kudai ni talla kanga ko bi qalbi kan biranna buta kama kana ko yani ko ni anna buta kama ati wadalika amna shondo meke kallemol ada afu iman limana ga fu pola putila no kama maga nyaari bane kenken ngato golnya ngade anti tammo golnya anne no golnya anne no golnya anni mena khafunya ya na ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون ترى كثيرا منهم أن الفقر ولا جل يهودين كوا
يتولون الذين كفروا إذا كافرين نبي سلم ويا إذا ما كان كفر سيدنا كودين نبي سلم ويا يكون كان كتاب كان كونيا كون كفر كتاب كان كويفين ها تكون كتاب كان كونيا الله فارغ ما كان كتير شو جاي خيا شوتو خي شريان شوتو خي كيتن شوتو كابونا لغا سلونا بي سلم ويا كان تعرفانه تو إمام بينو خرام بالي خنا كونيا بي سلم ويا ها يعني لبيس ما قدمت لهم أنفسهم ثم نسا يمكن أن يكون كان كانيا نا سموت توامبلني نا كونيا بيسلمويا يعني دواء الجهل التعليم سموت أقول شبارني من خراني دواء الجهل التعليم سموت أقول شبارني خراني semun te na makara angen to ko watte nyano ko ngabala mangan kara semun ta ko ci fanne karanya nya le mu khara de khara kam bu semun ta ko seren to ko no karanya dango ay yani inna yani bimana kana to ko mu talabul ilmi min al mahdi ila al lahd utlubul ilma walau bishir ha to ko mu rade semun ta ko to ambala ko karambala ko safari ni karaminya na bawo fombo no iki tungala kenkam li lukaniya bawo ke de to ambali nyanya bisalle moa na ko esigan ko makango ninya bisalle moa kenyan ti gatiti ki yankan nan tan la fare yewude nyaama ken ko esigan ko ndanga sikunyan kan nan tan la fare ko ka la fare makan ko ton tuwali kitabun no يكو كما كان كنتنا كارنكو يكو ان كان الله فارنا نعم الله الذي ما قدمت انفسهم فمن يمكن ان يكون قالوا كان جلي يعني شمونتو بيسلم ما ان سكت الله بتو عليهم اكمل ساجي وهم يكون خالدون الدومانون يا في الاجاب يعني قتلنا وفي الاجاب هم خالدون الدومانون يا جهنم يمنوا يعني قتلنا نعم ولو كانوا يؤمنون بالله والنبيين وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي أدنني كتاب كانوا كندو ku yahudi ni kundu ku tawrata bumudo ku injili bumu kundu igan to ni tallaya wan nabi igan to ni annabi ni na gani muhammadun sallallahu alaihi wasallam o ma unzila ilayhi igan to ni ko kenga ya katiya gelli tawrata do injili do qur'ana ma taqaduhum awliya imani ku shamun do nan min jamuyo imani ku kure ci gan ko nan min jamuyo ni na bi sallamo ya ولكن كثيرا منهم فاسقون فقد قد يجي الكتاب دانكوكو فاسقين نيانيا يبقوا الله نمر قلندو الله فارن نمر قال لك نمريا الله كان تنا فاسقون ودو مؤمن لمن شو كرامي